صباح النور، كي دايرين لاباس عليكم؟ كما كتشوفوا اليوم غادي ندير مورنين روتين، إن شاء الله غادي نديرو بالدارجة وغادي نهضر غير بالدارجة والترجمة ديال هادشي اللي غادي يكون بالونجلي غادي يكون مكتوب فيه. اوكي، المهم كما كان الحال اليوم ماشي هذه هي الوقيته اللي فقت معاها، بيان سيغ ديجا فقت، داكشي علاش الكاميرا دابا مشعوله. المهم غادي نحاولوا نديروا شي فيديو مزيان مع الترجمه مع كلشي. انا ما عنديش روتين واحد، ما غاديش نكذب نقول لكم ديما كنفيق مع واحد الوقيته، اغلبيه تنفيق بكري على حسب. الا كنت عيانه ما غاديش نفيق بكري. نورمالمون في الايامات اللي كنت كندير ذا مورنينغ تي توك لايف كنت كنفيق ما بين يا اما بعض المرات كنفيق مع 4 الصباح، بعض المرات كنفيق مع 5 ديال الصباح، بعض المرات كنفيق مع 6، ولكن ما كنتعطلش اكثر من 6 ونص كنكون ديجا فايقه. بالنسبه في الايامات العاديه بحال دابا حيت هاد الايامات عيانه، داكشي علاش تنفيق حتى 7 ونص حتى 8 بعض المرات. حيت كنخلي راسي نعس عاد تنفيق، ولكن ما كيعجبنيش الحال ملي كنفيق معطله حيت النهار تيدوز بالزربه. داكشي علاش كنفضل انني نفيق بكري. المهم اول حاجه كنديرها ملي كنفيق بيان سيغ كنمشي كنغسل سناني. اول حاجه كنديرها كنغسل سناني. غسلوا سنانكم ضروري. كنغسل سناني، كنغسل وجهي، كندير دابا اليوم اول حاجه غادي نديرها من هادشي هي انني غادي نتريني، غادي نمشي نتريني شويه، ولكن بيان سيغ مبيضرات ضروري. باي ذا واي ضروري خاصني نصايب بلاصتي، الا ما صايبتش بلاصتي غادي نرجع عليها من غادي نغسل سناني. داكشي علاش اول حاجه كنديرها هي انني كنهز هذه كنطويها ماشي بحال هاد الطويان هادي. باي باي البلاصه تصايبات. بيان سير انا ماشي من النوع اللي كنتريني وشعري مجموع باش شعري مفلوق طريق. خاصني ودابا انا عرقت مزيان يعني ضروري خاصني ندوش. غير ما درتش شي ورك اوت يعني اللي ثقيل بزاف، غير الزربه، ولكن كان زوين. عرقت ودابا خاصني ندوش. نشوفكم من بعد. دابا ضروري خاصني نصلي. نورمالمون كنصلي هو الاول، ولكن الا كنت نتريني كنتسنى حتى ندوش باش نصلي نقي. have to cover my hair, that's for sure. So and of course I don't practice my glasses for sure. Because not like I don't supposed to, but it's just I don't want to. And of course I will just like wear my hijab, and not I supposed to cover my body, so no skin is going to be shown, and should be like something سيدة في الدرجة. خاصني نلبس شي حاجة طويلة and to cover my corpse if I have any. So that is going to do. So only my hands should be shown, not like anything else. This is like should be like really, good. And then like I will cry, but I feel like so weird like watching you guys like I'm crying. So basically like I have to cry, not like asking God for something, but thanking God, which is something like if you are interested in, you should like Google. And I'm going to do that because this is between me and God, and I feel like so weird to recording that. But basically that's like what I'm like really like wearing when I'm crying, and that's what I do. And then I cry. It does not take long, like really, like if you are Muslim and you want to cry, it does not like to be long. But I did not made my hair my hijab good. I should not show my hair, it's preferable not to. And just like your hand should be shown, and that's it. So I see you soon. basically after that نورمالمون كنقرا قران، ولكن ما عنديش الوقت بزاف يا ربي تسمح لي. ولكن غادي نحاول من بعد نسنط القران. دابا خاصني نشوف الجيميلات اللي عندي، وخاصني نوجد راسي بيان سور دابا حيت ما دايره لا مكياج والو، كنبان عيانه.
ضروري كان ندير شي ستيبس غير باش نحس براسي بانني ما كايناش خطر. ولكن اول حاجه خصني ضروري نحيد هذا، بيان سور ما غاديش نبقى في الدار باي حاجه بحال هكا، ولكن نورمالمون خصني نلبس حوايج ديال الخدمه الا كنت غادي نخدم. ولكن انا ما خداماش دابا، داكشي علاش غادي نبقى مرتاحه في الدار. هاد اليوم عندي ما فيش بزاف ديال الخدمه، ولكن نهار واحد اخر غادي ندير فيديو واحد اخر ديال الروتين ملي كيكون خدامه عندي نهار عامر. والايامات اللي تكون عندي عامره بزاف هي الويكاند، كنخدم بزاف في الويكاند. تيكون عندي تقريبا نهار كامل عامر تيكون عندي نهار كامل عامر. داكشي علاش خاصني نبدا في الصباح بكري وكلشي كنديرو بالزربه. اوكي كاين شويه ديال الهواء دابا، انا جالسه انفاس مع البالكون. دابا مازال شارحين حل الشرجم وكاين البرد. اوكي اول حاجه كندير هو هاد السيروم هذا ديال العينين، تحت العينين ماشي ديال العينين. على وديت انا كنت كنسهر بزاف، يعني ضروري انك كترطب تحت العينين ديالك. صراحه يلاه درتو جربتو دابا، وصراحه عجبني. كما كتشوفوا راه قرب يسالي، ما بقاش فيه بزاف، تقريبا سالا ماشي عاد غادي يسالي. انا غادي نحاول نبقى نهضر معكم بالدارجه بما غادي يدير هادشي. داكشي علاش البنات كيخسروا الفلوس بزاف، حيت بيان سور كيحاولوا انهم كما امكن انهم يحافظوا على البشره ديالهم، حيت البشره ديال الرجال ماشي بحال البشره ديال تقدر دير فوق العينين ديالك، ماشي بحال البشره ديال الرجال. فيتامين او مزيانه للوجه، كاين اللي كيشربوها وكاين اللي كيديروها لوجههم، انا تنديرها لوجهي. You see that's so weird. تنحاول نماسيه مع وجهي مع يديا حتى كيسخن، وكندير مساج لوجهي، وهذه احسن فتره صراحه. في هذه الفتره ملي كيكون انا تندير مثلا المساج ديال الوجه ولا اي زيت ديال الوجه، كيكون كنحس بالراحه. كيكون كيفكر كيفاش شنو غادي ندوز في النهار ديالي. مثلا الا كنت كنهضر مع عقلي بالجد غادي نقول اوكي اليوم غيكون عندي لايف، ولا عندي شي وانا نلسن مع شي حد. كنفكر شنو غادي ندير قبل ما نكتب في الجورنال ديالي ولا تو دو ليست. اغلبيه تو دو ليست كنديرها في الليل، الا بقى شي شويه تنديرو لشعري. حيت غير اويل غير زيت، يعني ماشي شي حاجه اللي غادي تضر الشعر ديالك. مرات تنزيد واحد الكريم كينشف هذاك الشيء اللي في وجهك، وحتى هو مزيان ما فيه حتى شي مواد كيميائيه، يعني مواد يعني مزيانه. دابا كتدير شي حاجه. المهم كما كان الحال كناخذ غير شويه، حتى هو كندير ليه بحال هكا، وكندير مساج لوجهي. مساج، المهم هادو كلهم كلمات اللي تقدر تستافدهم. مساج هي مساج، نقولوا ديما مساج. كتمشي على حساب الشكل اللي بغيتي وجهك انه يبقى، ما غاديش دير بحال هكا بيان سيو، خاصك تمشي بهذا الشكل هذا. احسن حاجه اخرى تنديرها في ديجا انا صراحه كتبانش في الليل، يعني في الاول كنت كنكتب تقريبا شهر كامل، ولكن ما بقيتش على ودي تولي عندي كل نهار مختلف وكل سيمانه مختلف. المرات واحد ما كيحس بك، داكشي علاش كتحاول انك تخرج اللي في الخاطر ديالك اللي في القلب ديالك وكتكتبو. وداكشي اللي غادي ندير دابا. اوكي كتجيني صعيبه شويه نهضر بما كنكتب هادشي، لان بالنسبه لي انا خاصني ضروري نركز في هادشي اللي كنكتب. الاحاسيس ديالي كما كنقول لكم ملي تكونوا كتعلموا الدارجه، هضروا بحال انكم يعني كتحسوا بداكشي من الاحساس، ماشي انكم تقولوا مثلا شي جمل وغير بحال كتعرضوهم بحال يعني غير كرامين. الا كنتي كتقول شي حاجه وانت معصب خاصك تبين انك معصب. You know, like you have like to show emotion, your face, your hands, your body gesture, not just language. Imitation is the key. And by the way, have you seen like my new sitting? So by the way, this I made them myself. I was feeling bored and I was sick and I wanted to try something. I don't like just like sitting doing nothing. So I just made like these little things over here, and it's so cute.
and it was like just like some empty jars. And my ring that my mom gave it to me in the past last year, it's like was cute. I have it كان عندي من كانت عندي 8 سنين وباقا محتفظه لي. انا بايسيس وهذا اللون بلو ديال بايسيس so I love it. وصراحه الكتب اللي كيعجبون اللي كنقراهم بزاف هاد الكتاب Bewitched. خاصني نعاود نقراه. هاد الكتاب زوين بزاف. هاد الكتاب صراحه كيخليك انك تمشي لواحد عالم واحد اخر. الا ما قريتيش هاد الكتاب قراه. قديم لقيته شريته قديم. شريته تقريبا بشي $2 like just it was like an old one. كان زوين بزاف عجبني. بالنسبه للكتب الاخرين كيعجبني الكتب ديال motivation. اللي كيعرف ابراهيم الفقهي I have a collection of that, like all his books, and he passed away, but he's amazing. But I haven't read some of them, and some of them I haven't read them since last year. العام اللي فات اللي قريت شي كامل. سيطر على حياتك قريته العام اللي فات. That's like good to know, you know, some vocabularies. سيطر على حياتك, control your life. سيطر على حياتك, control your life. Right, try to read them if you found like the English translation, and it's small and beautiful. Okay, so قوة الذكاء الإبداعي, the power of creative ذكاء is like smartness. So that's like good to you know, just like know the translation. نمي قدراتك الذهنية, like grow your ability, your mental ability, which is good. I haven't read it yet. I read some of it, but I have not finished it. فن تقدير الذات is like the art of تقدير, if you call it in English, the that is like self, is like evaluating yourself, like in valuing yourself. You know, it's like really good, like the art of the secrets of making decisions. Or like the art and secrets of decision making. You know, like really be like live happy. I have not read it yet actually. مازال ما قريتوش. فن التعامل مع الناس. Actually, like I was obsessed with books since I was little, and I was like reading them in standard Arabic when I was little, and it wasn't like that book, but it just like reminded me of a book that I had read since I was like 12, and it was like the art of like dealing with people. فن التعامل مع الناس, but it wasn't the same writer. I don't forgot the writer, but I was like reading these kind of things. Strategy, thinking strategies, like it's already written in English also. So he already like speaks many languages, and he's amazing. And أسرار جاذبيتك, you know, the secrets of your how to say جاذبيتك in English? It's actually beautiful, but I haven't read it yet. The secrets of like your attraction, you know, as a human being, but I have not read it honestly. قوة التحفيز is like the power of motivation. I don't need that because I watch a lot of videos on motivation in the past, and I'm already been always motivated in KSAB. So last year, which I had to read some books to do that. So you know, some dictionaries, a collection that I have. Which is like good to have if you like studying modern standard Arabic. I have Arabic, English, English, Arabic, English, English, Arabic, Arabic. I have like all of them, and you know, some others. Of course, I have Quran, small and big. I have the, you know, Stephen Covey, but I have it in Arabic. I have like first, my uncle is amazing. He gave me that. But I could not, like, I sometimes like I find it hard like to finish big books, and I want to finish fast, but I did finish like this one over here. I did not like it much, but it was interesting. Paper Town, I don't know if you read that. I don't want to make this video very like long, but I do have like Stephen Covey again. I have like the 7 highly habits of, you know, maybe like I should like make like a video, شي فيديو غير على الكتب اللي عندي. هادو هما اكثر وحدين كيعجبوني، داكشي علاش حاطاهم حدايا باش من نكون مساليه نقراهم. نورمالمون صافي هادشي اللي كندير من بعد ما كنكتب في هاد الكتاب.
happiness diaries, like try not to become a man of success, but rather try to become a man of value. That's beautiful. Okay, I am obsessed, if you can't guess, with diaries. I love them, and I love this color, but it's almost about to finish, so I need some like new ones. I'm like obsessed with colors. كيعجبوني الالوان، كيعجبوني الهايلايترز، كيعجبوني الالوان، حيت الحياة بدون ألوان والو زيرو، مملة. ما تعيش حياتك بلا ألوان حيت غادي تكون مملة بزاف. المهم كنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو. إلا بغيتو بحال هاد الفيديوهات قولوها ليا، غادي نحاول ندير أكثر. الهدف من هذا الفيديو هو أنك تشوف الطريقة الطبيعية باش كيهضروا المغاربة، و يعني أنا ما حاولتش نهضر بشوية صراحة، هذه هي الطريقة ديالي في الهضرة، وهذه هي الزربه باش كنهضر. كنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو. الا عجبكم ديروا لايك، ما تنساوش ديروا سبسكرايب، غادي يعاوني. الا بغيتوا تعاوني باي طريقه تقدر تعاوني. ثانك يو سو ماتش، شكرا بزاف. واللي بغى الدروس الخصوصيه معايا يقدر يصيفط ليا ميساج في الجيميل ديالي اللي غادي تلقاه في اللينك في الديسكريبشن بوكس. if you want to follow me في السوشيال ميديا غادي نخلي كاع لي لينك كاينين تحت في الديسكريبشن بوكس. ونشوفكم من بعد ان شاء الله، نشوفكم في الفيديو الثاني. والسلام عليكم وتهلاو في راسكم. باي باي، بيزو، and كنبغيكم.